Est-ce que t'es obligé عندك communauté كبيره، donc لازم دير تبين باللي دير الخير؟ هي ce qu'on oublie حنايا بزاف، c'est que هذاك الانسان اللي راكم تشوفوه في les réseaux sociaux، que ce soit عنده des millions ولا des milliers de followers، لازمش تنسى بلي عنده حياته. Donc حياته، هذوك الخصوصيات تاع حياته ما تعرفهمش انت. كاين ناس عندهم ناس مرضى في الدار، كاين ناس هما مرضى بصح في les réseaux يبينوا رواحهم ملاح باللي ماهمش مريض وكلش. كاين ناس ال revenu تاعهم ماهوش كبير، donc لازم يخدم، لازم يدمر هذاك السيد، لازم يدخل قوت يومه باش يقدر يعيش وباش يزيد يجي يدير لك فيديوهات في les réseaux sociaux. كاين بزاف من هادو اللي on prend pas en considération. Donc نبقاو دائما هذاك زعما واحد عنده 50 mille ولا عنده 100 mille عنده دراهم. Non، دخلش دراهم الانستغرام، ما كاش كيفاش زعما تكون لي عندك un grand nombre ودخل دراهم. D'un autre côté، اي واحد créateur de contenu ماهوش obligé باش ي affiche sa vie sur les réseaux. Donc انت دي هذيك واش كان في هذاك le compte وقبلها، وكيما نقولوا احتراما لهذاك ال créateur de contenu ما تزيدش تنبش اكثر، parce que كاين الناس اللي لاباس بهم، اللي يديروا الخير، اللي ما يوروش sur les réseaux sociaux، وكاين زعما الناس اللي راهم sur les réseaux sociaux يوروا الخير اللي راهو يدار باش يموتيفيو الناس باش يديروا الخير ثاني. Donc هذوك c'est autre chose. ولا كاين الناس اللي راهم دايرين des cagnottes، كاين ناس نعرفهم وخدمت معاهم دايرين des cagnottes على العام، ما استناوش la crise الاخرى هذه باش بداو يديروا des cagnottes بيعاونوا الناس وكاع. وكاين اللي راهم يعاونوا حتى اخر نقطه في الصحراء، راهم يعاونوا على ال niveau national، ماشي برك Alger، بويرة، تيزي وزو، الجوايه من هنا، راهم يروحوا لكاع البلايص تاع الجزائر ويعاونوا ناس ويفرحوا دراري صغار. هادوك ce qu'ils font، c'est d'être transparent. كي نقولوا être transparent، c'est كيوروا لهم الناس: عطيتونا دراهم، عطيتونا امانه، هاي لك وراي الامانه تاعكم. Mais كاين ناس genre دركا يجي يشري زوج باي تاع دواء، يصورهم ويزيد يديرهم في les stories وراني مديتهم، وهو في الاخر ما مدهم ما والو، هز تاع جارو تصور بهم وعاود رجعهم. C'est vraiment هذاك le point اللي لحقنا له. وكان ال point الاخر اللي هي المتاجره اللي لحقها زعما دوكا ب les concentrateurs، les bouteilles d'oxygène، الناس دير publicité ل des compagnies qui vendent les concentrateurs à 3 fois، 4 fois le prix، زعما disons هاي اللي كي حبيتوا تعاونوا الاقارب تاعكم. انا je dirais اللي vraiment داروا l'initiative انهم يروحوا يكومونديو من الخارج، que ce soit من la Chine، من الترك، من كاع les pays du monde، باش يدخلوا للجزائر وخلصوا بدراهمهم باش من بعد يصدقوهم، ما يهمش شكون راح تصدقهم ولا شكون راح تمدهم، c'est هذوك هما ربي يقبل لهم الاجر تاعهم. Mais الباقي c'est mal placé.